هاي فراشنا، هاي فراشنا، مي كله، كله مي، شوادر ممزعة، احرامات ممزعة تطلع. نصور هون نتفرج على الشغل النظيف. بلشت. صور طحين، هي الطحين صوره. ارجع يا ولد، ارجع يا ولد، ارجع يا ولد. شايف الحلاوة كيف تغرقت؟ بس يا عم. عاد حصلنا كل الغراض. تعال اطلع يا ولد. خله خله. ايه مية. شن هيك شيء كيف؟ شايف المي يعني هلقيت وين نروح؟ طلع الصف جنب الغاز، طلع يا الله، طلع يا راجل. ابو احمد. ترندات هلق.